الا حضرتي الرز بهذه الطريقة اللي غادي نعطيك، انا متاكدة غيعجبك بزاف وغيبقى من الاطباق المعتمدة عندك، لانه كيوجد بسرعة في 10 دقائق وكيجي رائع ولذيذ. اللي ذاقو عندك غيطلب لك المقادير لانه كيجي زوين بزاف ولذيذ. انا استعملت هذا الرز جاسمين كاس ونص وضفت له 3 الكيسان ديال الماء، ورق سيدنا موسى والمليحه، كنديرهم يتسلقوا على نار متوسطه. من بعد الفلفل جبتو اللي غسلته ودهنته بالزيت ودرته في الفران تشوى هو ومطيشه. من بعد جبتهم نقيتهم وقطعتهم كما كتشوفوا معايا رقاق، وغادي نجيب المقيله اللي غادي نطيبهم فيها. كندير الثوم 2 ريوس ديال الثوم، وضفت هذيك الفلفله ومطيشه، الكمون والملحه والابزار فقط، وغادي نقليهم مزيان. فاش كيتقلاو لي مزيان كنضيف لهم كريمة ديال الطبخ وكنخليهم شوية حتى كتعقد ديك الكريمة وطيب، ومن بعد كنقدمهم. راه كيجي لذيذ بزاف، ما تشبعوش منه، غير جربوه.